يسألني الكثير من المتابعات الكريمات عن أضرار صبغ الشعر والحواجب خلال الحمل، هل يضر أم لا؟ لذا جمعنا لك هذه المعلومات من مصادر طبية وعلمية من أجلك، فابقي معنا. إذا كنت تشاهدين هذا الفيديو لأول مرة، اشتركي بالقناة ليصلك جديد المواضيع، ولا تنسي الضغط على لايك تشجيعا لنا لنستمر إن شاء الله. قبل أن تفكري في صبغ الشعر، عليك أن تتساءلي عن كيفية استخدامها أثناء الحمل وعن مدى تأثيرها على صحة الجنين. فهل لصبغ الشعر تأثير على صحة الحامل والجنين؟ وهل من نصائح يجب اتباعها قبل استخدام هذا المستحضر؟ يشير بعض الخبراء إلى أن صبغات الشعر تحتوي على مواد كيميائية غير سامة أو خطيرة، وهي آمنة إلى حد ما للاستخدام أثناء الحمل. وتعد كمية الصبغة التي يتم امتصاصها من قبل الجلد كمية قليلة جدا، ولا تعتبر هذه النسبة ضارة بالحامل أو الجنين. وينصح الأطباء بتطبيق صبغات الشعر بعد قضاء ال3 أشهر الأولى من الحمل، وذلك لكون الرائحة القوية المنبعثة منه قد تؤذي الجنين، ورغم كونها غير مؤذية في الثلث الثالث من الحمل، إلا أن الوقاية تعد أفضل بالنسبة للحامل والجنين. والآن عزيزتي سنفيدك بمجموعة من النصائح حتى تتجنبي خطورة هذا المستحضر أثناء الحمل. أولاً، تجنبي وضع أي مستحضرات كيميائية على شعرك في الثلث الأول من الحمل نظراً للرائحة القوية التي يتميز بها هذا المستحضر. ثانياً، وضع قفازات قبل البدء حتى تتجنبي لمس المواد الكيميائية التي تحتوي عليها الصبغة. ثالثاً، اختيار غرفة ذات تهوية للصبغ مع فتح النافذة حتى يتم التخلص من رائحة الصبغة. رابعاً، الالتزام بالتعليمات المكتوبة على العبوة وعدم ترك المستحضر لمدة طويلة. خامساً، تنظيف فروة الرأس جيداً بالماء بعد الانتهاء من وضع الصبغة. سادساً، إبعاد الصبغة تماماً على الحاجبين، لكون الصبغة قد تسبب تورماً أو قد يزيد من خطر العدوى في منطقة العين. كان هذا كل شيء، إلى اللقاء.